أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن مولانا يا مولانا. الله يفتح عليك يا شيخ ممدوح. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ ممدوح. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. أحسن يا مولانا عليك يا شيخ ممدوح. ما شاء الله عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. الله يجزيك خير. ما شاء الله. زين لهم سوء أعمالهم إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه
سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا في حياتك في عمرك في علمك وعملك ما شاء الله. والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ ممدوح. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم
ولا تضروه شيئا والله الله في مريك الله صوت يا مولانا ما شاء الله. والله جميل ما شاء الله، جميل جدا ما شاء الله يا شيخ ابراهيم. إلا تنصروه فقد نصره الله فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ما شاء الله. أحسنت وأجمل. عزك الله. الله ما شاء الله. والله جميل جدا يا مولانا، طريقة خاصة ما شاء الله ما شاء الله. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا ما شاء الله ما شاء الله. ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ
انت ما شاء الله. يا كرم كرادة. كرم باني. ما شاء الله ما شاء الله. خراب. ما شاء الله يا شيخنا، طريقة خاصة ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ. ثانية كانوا قائمين لكم. فأنزل الله سكينته عليه لا ريب فيه. ما شاء الله. وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا ما شاء الله. ما شاء الله. الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وسلم على سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله عنه. ما شاء الله. والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم والله عزيز حكيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والله عزيز حكيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد इधर किसी का दाल नहीं करो إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب
هدى للمتقين هدى للمتقين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله